بالون بيطير مع الطيور ان شاء الله. شوفوا من اللي ورانا. صراحة مشاعر عجيبة. شيء فوق الخيال، ما تتخيلون المشاعر اللي قاعد تصير. اللهم لك الحمد. حاليا في مهبط الطيران، الزاير يقعد في هذه المنطقة والكابتن يقعد في المنطقة الخلفية ويتحكم بالطيارة. كاميرا جوبرو للتغطية وانت تكون هني. اوكي باي باي. اللهم لك الحمد. صورناهم وثقناهم في الهبوط والمغادرة واثناء الطيران. كل هذا علشان تكون عندكم فكرة شنو الاوبشن موجود في هذه المنطقة. اتمنى السعادة للجميع وعسى الله يوفقكم، وما عندنا اي تحفظ على اي معلومة نخوض تجربتها عفوا. وكل الشكر للمتابعين.